السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour tout le monde, معكم Prof Nabil في فيديو جديد. في هذه la vidéo, Inch'Allah, on va essayer de corriger l'ordinaire 2013 et on va essayer de faire deux questions. La première question, remplir l'état des créances. La deuxième question, faites les écritures ou enregistrer comptablement les écritures relatives aux créances clients. Alors, بالنسبة كما كنقولوا ديما اول حاجه غادي نبداو بها وغادي نتكونسونطراو معاها هي لا ليكتور دي نونسي. دونك عندنا هنايا لي كليون هو امال بديري وشرف. لي كريونس تي تي سي او 1 2012 هما هادو، فوالا 93600 كما قلنا تي تي سي سيتادير فيهم لا باغ ديالنا ديال لونتربريز وديال لا تي في اللي كتعطى للدوله. Voilà, on a le règlement au cours de 2012 اللي هو 54000. شنو قلنا على الريغلومون؟ هو الخلاص اللي كيتعطانا وسط العام اللي كنخدموا فيه، وبيان سور قلنا ديما كيكون تي تي سي. هذه لا بروفيزيون هنايا عاطينا لا بروفيزيون ديال الامال سو فورم دو تو، و لا بروفيزيون ديال بديري سو فورم دان مونطون اون ديرا. بالنسبه لي زوبسيرفاسيون هادو هما اللي كنخدم بهم البروفيزيون الجديده ديال 2012. الوغ اشنو الفرق ما بين لا فيديو اللي فاتت وهاد لا فيديو؟ لا فيديو اللي فاتت عطاونا في لانكس لا كريونس في لو 1 وعطاونا لو ريغلومون وعطاونا لو سولد. دونك وشنو درنا؟ خدينا لو سولد باش نحسبوه، خدينا الكريونس في لو 1 ونقصنا منها الريغلومون. هنا عاطينا ديريكتومون لو سولد. دونك بالنسبه الى جاكم كريونس او 31 12 راه هذيك راه هي لو سولد نيت. يعني شنو هي الكريونس او 31 12؟ هي الكريونس جديده، الكريونس اللي حتى خلصنا. دونك هذا هو الفرق ما بين لا فيديو اللي فاتت وهاد لا فيديو هذه. الو تري بيان. دونك هنا غادي تردوا معايا البال لواحد الحاجه غادي نعلمها لكم وغادي تولي عندكم هاد الكالكول ديال البروفيزيون ساهل. تري بيان. دونك الا لاحظتوا معايا بالنسبه لا بروفيزيون عندكم 2011 عندكم ان طو، وعندكم في 2012 ان طو واحد اخر. دونك هنا دابخي ليكسبيريونس اللي عندي مع لي زيليف ديالي جينيرالمون كيكون المشكل هو هاد 55%. شنو هي لا كريونس اور تاكس اللي غنضربها فيها؟ وهاد 35% اشنو هي لا كريونس اور تاكس اللي غادي نخدم بها؟ علاش؟ حيت قلنا العلاقه اللي كاينه هي البروفيزيون ايغال كريونس اور تاكس ملتيبليي باغ لو طو. ردوا معايا البال. لا بروفيزيون القديمه هي هاد 93600. علاش كنسميوها قديمه؟ حيت باقي ما تحيدش منها الريغلومون وهي في لو 1 لا كريونس الجديده هي ديال 31 12 سيتادير حتى نحيد منها الريغلومون. دونك هاد البروفيزيون هادي ديال 2011، دونك هاد لو طو هذا قديم وهاد لو طو ديال 35% جديد. دونك لو طو القديم غيتضرب في لا كريونس اور تاكس القديمه، و لو طو الجديد غيتضرب في الكريونس هادي اللي هي اور تاكس وجديده. الوغ نديرو اكزامبل قدامكم باش يبان لكم وتفهموا. الوغ الكريونس القديمه هي 93600. الا بغيت الكريونس الجديده شنو قلنا غادي نديرو؟ غادي ناخذوا 93600 غادي نقصوا منها لو ريغلومون اللي هو 54000. فوالا 54000 ايغال. دونك هي باردون. الو غادي نعاود 93600 ناقص 54000. دونك غتعطيني 39600. غادي نجي نكتبها هنايا. علاش كتبتها في تي سي؟ حيت هاد لا كريونس القديمه تي تي سي والريغلومون حتى هو تي تي سي. تري بيان. شنو اللي بغيت دابا؟ بغيت الاور تاكس ديال هاد لا كريونس الجديده. شنو قلنا؟ غادي نقسمو على 1.2 دونك ايغال 33000. الوغ ردوا معايا البال عافاكم. الكريونس اور تاكس الجديده هي هذه.
هذه غتضرب في هذا لو طو جديد باش يعطيونا البروفيزيون جديده. دونك نديروها 33 فوا 35% غادي تعطيني لا بروفيزيون جديده. لا بروفيزيون القديمه ها لو طو القديم غيتضرب فاش؟ في لا كريونس القديمه اللي هي افون ريغلومون. دونك شنو هي لا كريونس اللي افون ريغلومون؟ اجي نحسبوها هي 93600 ولكن هذه تي تي سي وانا كنحسب بالاور تاكس. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ هاد 93600 اللي هي كريونس قديمه فوالا مقسومه على 1.2 باش يعطيني الاور تاكس. دونك الاور تاكس هو 78000. هاد 78000 هو اللي غادي نضرب في لو طو القديم اللي هو 55% ونقسم على 100 غادي تعطيني 42900. دونك 42900. جو ريكابيتول انا غنعاود لا بروفيزيون. بوغ كالكولي لا بروفيزيون خاصني ضروري نطبق العلاقه كريونس اور تاكس. جو دي كريونس اور تاكس وكنركز عليها. علاش؟ حيت ما عمرنا كنخدموا لا بروفيزيون بالكريونس تي تي سي، حيت اللي كيهمني انا هو شحال الشك في لابار ديالي ماشي في لابار ديالي وديال الدوله اللي هو تي تي سي. الوغ هنا عندي جوج ديال لي طو، عندي واحد قديم وواحد جديد. تري بيان. لا كريونس جديده اللي هي 3112 اور تاكس هي هذه 33000 غادي نضربها في 35 على 100 حيت هو جديد غادي نحطو في 2012. تري بيان. بالنسبه للو طو القديم هذا خصو يتضرب في الكريونس القديمه. الكريونس اللي قديمه هنا عندي مشكل. علاش؟ حيت هي بالتي تي سي خاصني نردها اور تاكس عاد نخدم 93000 و 600 مقسومه على 1.2 غادي تعطيني 78000. هاد 78000 هي اللي غادي نضرب في لو طو القديم اللي هو 55% مقسومه بيان سور على 100 غادي تعطيني 42900 كوم كريونس قديمه. دونك انا كنت شاك 42900 وليت شاك غير 11550. دونك لا كريونس لا بيرت نقصات. دونك غتكون عندنا ريبريز وبيان سور قلنا كنبداو بالمونطون اللي هو كبير كنقصوا منه المونطون الصغير غادي تعطيني 31350. بيان. دابا كنت شاك في 2011 وبقيت شاك في 2012. دونك يا با دو كريونس اي ريكوفرابل. كايناش ما داش ليا فلوسي ديفينيتيفمون هاد لا كليونت امل ما داتش ليا هاد غيالمون داكشي باش ما غيكونش. دونك باقي غير الشك. تري بيان. ندوزو دابا لعند بديري. الوغ بديري كما درنا لا ميم شوز نعاودو نخدمو لا ميم شوز. لا كريونس القديمه هي 132000 تي تي سي. الريغلومون هو هذا بيان سور. شنو قلنا بور تروفي لا كريونس جديده شنو كنديرو لا كريونس تي تي سي فوالا هي هذه كنقصوا منه لو ريغلومون اللي هو حتى هو تي تي سي وغادي يعطيونا واحد لا كريونس جديده اللي هي تي تي سي 62400. تري بيان. دونك باش نلقى الاورطات شنو قلنا؟ غادي نقسم على 1.2 عطاتني 52000 غادي نكتبها في الاورطات. تري بيان. دابا غادي نجي نخدم لي بروفيزيون. البروفيزيون القديمه ديجا عندي كتبينها 77000. لا كريونس جديده شنو غادي ندير؟ غادي نخدم بلا كريونس جديده يعني لو طو. الوغ هنايا نقرا ريغلومون بور سول دو سون كونت. دونك هاد السيد هاد بديري دير لي فلوسي كاملين. دونك يوغا با دو بروفيزيون. وشنو قلنا؟ الا انا دار لي فلوسي يعني ما كايناش البروفيزيون يعني غادي تكون واحد لا بيرت اللي خدا ليا. شحال خدا ليا اور تاكس؟ خدا ليا الوغ هنايا هنا اور تاكس هنا خدا ليا 52000. ها هي ديما داكشي اللي كيدير ليا غيالمون راه هي لا كريونس جديده اور تاكس. حيت كنا كنسالوه 132000 عطانا 69600 هي عطاتني 62400 تي تي سي قسمتها. دونك هاد 52000 اللي بقات راه هي اللي دار ليا وبيان سور جو دوا
انولي هذيك لا بروفيزيون القديمه حيت ما بقيناش شاكين فيه وحيت دالينا فلوسنا ديفينيتيفمون. الوغ لا ديرنيير لو ديرنيير كليون اللي غادي نخدموا عليه هو شرف. دونك عنده كريون سي تي سي في لو A1 76800 ما كاينش الريغلومون. دونك لا كريونس في البدايه ديال العام راه هي نيت لا كريونس في الاخر ديال العام. il suffit دابا باش نلقى لا كريونس اور تاكس غادي ناخذ 76800 اللي هي تي تي سي نقسمها على 1.2 باش نلقى الاور تاكس اللي هي 64000. دونك عندي 64000 هي اللي غادي تكون هنايا. بيان سور كما كتشوفوا هنا يا با دو بروفيزيون القديمه دونك غادي تكون غير لا بروفيزيون جديده. هنا كاين لو تيرم اللي هو ريكوفرمون. قلت لكم فيما تلقاو ريكوفرمون ولا ريكوبيري سيتادير كنهضروا غير على شحال رجعنا، ولا بروفيزيون هي سي اون بيرت ما كتهتمش هي بشحال رجعتي، هي كتهتم بشحال مشى ليك. دونك هاد 35% كنجي كندير بحال هكا كنشد 100% وكنقصها من 35 كتعطيني 65%. دونك انا كنت شاك، دونك هنايا شاك غادي ترجع ليا 35 دونك هي غتمشي ليا 65. واشنو غادي ندير دابا؟ غادي ناخذ لا بروفي الكريونس اور تاكس اللي هي 64000. فوالا نطبق العلاقه ديالي جو في لا ملتيبليي بار 65% اللي هي غادي نخسر. فوالا دونك هي شحال؟ هي 41600. لا كريونس القديمه ما كايناش، لقينا 41600. دونك هنايا باسكو حنا شاكين فيه يعني يا با دو بيرت اي بيان سور غادي تكون عندي بويسك ما كنتش شاك وليت شاك يعني عندي كونستاتاسيون. دونك سا سخي اون دوطاسيون ديال 41600 وككون ساليت لانيكس ديالي. الوغ نبداو دابا لا دوزيام كيستيون اللي هي لا كيستيون ريلاتيف لونغيسترمون كونطابل relative aux régularisations des créances clients. كما كتشوفوا معايا هنايا بالنسبه لامل وبديري عندهم بجوجهم اون ريبريز. دونك هنايا عندكم الحق تجمعوا هاد لي ريبريز هادو. دونك هادشي اللي غادي ندير 31350 بلس 77000 غادي تعطيني 108350. دونك هنا نكتبها هنايا. دونك هنا ريبريز 108350 غادي نكتبها جوج المرات. تري بيان. الوغ دابا بالنسبه لهنايا جيو في الليبالي وكتبوا ليهم ريبريز كليون امل اي بديري باش تبينوا لهم بلا راه هذه راه ديالهم بجوج. وغادي تشوفوا في الاخر ديال لا فيديو غادي نحط لكم لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان ناسيونو اللي هي اوفيسيال ديال الوزاره غادي تلقاو فيها لا ميم شوز. تري بيان. نمشي دابا للدوطاسيون. عندي وحده لا دوطاسيون عندي وحده دونك غادي نكتب 41600 دو فوا. فوالا وكنكون ساليت دابا لي زيكريتور ريلاتيف للريبريز. الوغ ندوزو دابا ليكريتور ديال الغوكلاسمون اللي قلنا كتعني بلا واحد السيد واحد الكليون ما كنكونوش شاكين فيه وكنوليو شاكين فيه. دونك هنايا الا كتشوفوا معايا شكون هو هاد الكليون اللي ما كناش شاكين فيه في 2011 وولينا شاكين فيه في 2012. دونك هو شرف. دونك هاد الشرف شنو خصنا نديرو ليه؟ خصنا نغوكلاسيوه من كليان عادي نورمال لان كليون اللي هو دوتو و ليتيجيو. دونك ديما هاد ليكريتور لما كنديروها الكليون اللي ما عندوش البروفيزيون قديمه وعنده البروفيزيون جديده. دونك كناخذوا ليه عقلو. انا كنعاودها خذوا لو مونطون تي تي سي هو اللي كندير في ليكريتور كونطابل. دونك هو 76800. كنعاودها جوج ديال المرات كون ساليت ليكريتور ديال الغوكلاسمون. الوغ ندوزو دابا ليكريتور ديال لا بيرت. قلت لكم كاينين دو زيكريتور. كاينه كريونس دوفونو اي ريكوفرابل كنديروها لداك لو كليون اللي معاجا معدى ليا فلوسي سيتادير ما عمري شكيت فيه ما عندوش اون بروفيزيون قديمه. وبالنسبه لهاد الثانيه اللي هي بيرت سور كريونس كنديرها لداك السيد اللي دا ليا فلوسي ولكن ديجا كنت شاك فيه سيتادير عنده ديجا واحد لا بروفيزيون قديمه. الوغ
دابا شنو هو لو بوين اون كومان ديال هاد لي دو زيكريتور؟ هو خاص لو كليون يكون دا لينا فلوسنا، سيتادير هاد لا كريونس تكون عنده عامره بهذاك لو مونطون اللي دا لينا. الوغ شكون هو هذا؟ هو بديري. فوالا دونك بديري كنمشي كنقول عنده بروفيزيون قديمه، دونك غندير هاد ليكريتور، ما غنديرش هادي. كل ما كانتش عنده بروفيزيون قديمه كنت غادي ندير هادي وما غاديش ندير هادي. الوغ دونك بويسك غادي ندير هادي، غادي نبدا غادي ندير الاور تاكس. الاور تاكس هو 52000. بالنسبه لا تيفيا قلنا كيفاش كنحسبوها، هي كنشدو 52000 جو لا ملتيبلي بار 0,2 باش نلقى لا تيفيا. ديما كنضرب في 20% غتعطيني 10400. فوالا بوغ لو تي تي سي عندي كيما قلت لكم دو ميثود، سوا هاد 10400 نزيد عليها 52000 فوالا باش نلقى هي 62400، ولا عندي اون اوتر ميثود اللي هي كنشد الاور تاكس. الا بغيت لا تي في كنضرب في 0.2، الا بغيت التي تي سي كنضرب في 1.2 وكتعطيني 62400، وكنكون ساليت لي زيكريتور كونطابل. دونك جو vous souhaite bon courage، الله يوفق الله ييسر الامور. كما كنقول ديما الشعار ديالنا هو ان شاء الله نهار الامتحان الوطني ما يكونوش مفاجآت ونجيبو دو بون نوت.